مؤتمر سامسونج كشفت فيه اشياء كثيره، وب20 فبراير حيكون خارج الشيء المعتاد دائره الام دبليو سي، وحنعطي ليش سووا كذا سامسونج. ايضا نتكلم على ابل وايفونهم القادم، وتغيير استراتيجيات من الشركه مع ايفونها وغيرها من الخدمات، ولا هي قاعده تحاول تنقذ نفسها. بالاضافه الى شاومي، اسف مو شاومي، ريدمي، شركه لحالها صارت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية وفي الاستديو، فالحمد لله رب العالمين. نروح لأول خبر ونتكلم إنه دي جي آي مع نفس الانسباير 2 حطت باراشوت صغير على نفس الدرون، مو على أساس ينقذ الدرون ويخليه نقدر نقول يعيش لو مثلا طاح، ولكن هو على أساس إنه ما يصير يأذي أي أحد لما الدرون قاعد يطيح. فهذه الفكرة جدا جميلة من دي جي آي، وهي فعليا الشيء الأساسي اللي احنا نبغى نحافظ عليه مع موضوع الدرونات، وانها مثلا تسقط، تضرب مباني، يصير عليها شيء، مكان فيه ناس، تجمع ناس، لما يطير الدرون دائما يكون في خطر. فوجود هذا الباراشوت باذن الله يقلل من المخاطر، فلو صار شيء طلع الباراشوت فنفس الدرون يطيح بشويش على الناس، فيصيروا على الاقل يقدروا يتفادوا ويمسكوا، على اساس انه ما يكون بسرعه السقوط العادي. وعلى سيره الدرونات، الهيئه العامه للطيران المدني في المملكه العربيه السعوديه رسميا اطلقت موقع تصريح الدرونات، والموقع جدا جميل وبسيط. اول شيء تسويه تسجل مستخدم جديد، بعد تسجيلك كمستخدم تسجل دخول، بعدين حتلاقي المنصه حق تسجيل الدرونات. تبدا في تسجيل الدرون بوضع نوع الموديل وبعض التفاصيل الاخرى، ترفق بطاقه احوالك، وايضا تنتظر الاجراء يصير. كل سنه للتسجيل رسميا هي ب 500 ريال. هل هو المبلغ مبالغ فيه؟ اشوفه منطقي لو قارناه في المبالغ الاخرى تدفع في تراخيص الدرونات حول العالم، ولكن في الخليج احنا نتوقع احنا الارخص على فكره، لانه التصريح انت تطلعه ويمديك تصور فيه براحتك. فالفكره الحين لسه في تبعات ثانيه بنعطيكم اياها بعد ما يجينا ان شاء الله التصريح على احد الدرونات حقتي اللي انا سجلتها. فيصير السنه ب 500 ريال، انت تسجلها وتدفعها وتضبط امورك كلها. واحنا قاعدين نتكلم على الدرونات الاحترافيه، وحتلاقي جدول كامل لجميع انواع الدرونات خلال عمليه التسجيل. فباذن واحد احد بستمر في التسجيل على نفس الدرون هذا، واعطيكم في الحلقه القادمه تحديث على وش الشيء اللي صار. من ناحيه التصاريح فهذه الحين موجوده للناس اللي عندهم درونات، اما للدرونات انها تكون موجوده، الطيارات انها تكون موجوده في السوق، فهذه نتوقعها شخصيا انه حتصير برضه لاحقا موجوده من بعض البائعين المحددين. لان لو تتذكروا مره نقلت لكم على سناب شات تجربه، كنت في نيويورك واشتريت احد الدرونات من نيويورك، فمكتوب على نفس الكرتون من وراء انه هذا الدرون لازم تسجل له ترخيص، فمسؤوليه تسجيل الترخيص تخضع للمشتري اللي هو انا اللي اشتريت الدرون. فاشتريت درون لازم اسوي له ترخيص، فهذا كان يحطوا ستيكر على العلبه. فالاماكن اللي تبيع درونات حتصير مصرحه وتعرف انه الشخص مين اللي اشترى الدرون والاشياء ذي كلها. فهذا الشيء اتوقع كمان ينتقل عندنا السعوديه، وحتلاقي في اماكن رسميه تشتري منها درون باذن الله. توقع خدمه الالعاب من شركه امازون في عام 2020، هذه الخدمه المفروض انها تصير بث مباشر للالعاب، فانت تلعب عن طريق الستريمينج. هذا الشيء بدا يطلع كترند من كم سنه، مايكروسوفت كانت الناس اللي يحاولوا يحفزوه بشكل جدا كبير، ولكن اللي حيصير انه امازون حيطلعوا منصه متوقع بعام 2020. هذه المنصة الهدف منها الأساسي أنه تصير أنت بس تحصل على نفس اليد والوسيط الأساسي بينك وبين نفس السيرفرات حقتهم، وحتلعب أقوى الألعاب وأحسن الألعاب وأنت موجود في بيتك عن طريق الستريمينج. أكيد الشيء الأساسي اللي تحتاجه هو إنترنت سريع جدا، فهي حتناسب ناس وحتكون صعبة على بعض الناس، فننتظر ونشوف هذه الخدمة. وعلى سيرة أمازون، فجيف بيزوس قرر يطلق زوجته. هذه ما هي بأخبار تقنية ولا أخبار علوم حتى، ولكن أخبار اجتماعية، فقلت أحطه هنا بما أنه جيف بيزوس بيطلق امرته. السالفة وما فيها أنه جيف بيزوس انكشف السالفه وما فيها انه جيف بيزوس قفطوه انه معاه يسولف مع واحده ثانيه، فواضح انه السالفه ما عجبت مرته. انا شخصيا لما شفت الخبر لقيت انه جحده جدا كبيره، عشره بينك وبينها 25 سنه، وهي اللي ساندتك في المشروع. ومن بدايات المشروع لما قلت لها على انتم قاعدين تاكلون على طاوله الفطور، تقول لها ابغى اسوي لي مكتبه، قالت لك يلا قدام خلنا وش تحتاج عشان اساندك عشان تبدا مشروعك. وسبحان الله المكتبه صارت اكبر متجر، وصرت انت اغنى واحد 130 مليار وشوي. وهذا حيكون اكبر طلاق لو انفصلوا بالفعل ويصير التكلفة. هذه ليست أخبار علوم وليست أخبار تقنية، ولكن سبحان الله مع الفلوس تغير الآدمي. سألناكم في الحلقة الماضية هل تشوف أن شركة أبل بدأت تقلد الشركات الصينية زي شركة هواوي وشاومي؟ 78% منكم قال نعم، و21% منكم قال لا. ما حد ينكر شركة أبل عندها ابتكارات، عندها تقنيات، عندها أشياء جدا كثيرة، منظومتها جدا جميلة من ناحية التواصل بين الأجهزة، وهي اللي استخدمها مثلا هنا عندنا في تكبيلز. ولكن هذا ما يعني أنه من نفس عالم التكنولوجيا بعض الناس
تستوحي اشياء اخرى من المجال نفسه. يعني مثلا لما نتكلم على الجوال ودائما الناس تقول نفس الشكل، طيب هو الجوال حيجيك مربع ولا دائري؟ لا، الشكل المستطيل هو الشكل العام الاكثر انتشارا، وهو اللي مكتسح الشكل في الفورم فاكتور حق الجوالات. فطبيعي في انه يكون استيحاءات من مجال ومجال. ما دافع عن ابل، لا، واضح انهم قاعدين يقلدوا. لو صارت الكاميرا هذه حقيقيه، وحنتكلم على تفاصيل اخرى خلال الحلقه، ولكن هذه الدنيا بس انه دواره. لانه لو رحنا تقليل الدبليو اس جي، فالمفروض انه الايفون 11 حيكون فيه الثلاث كاميرات هذه اللي ذكرناها، وايضا الايفون 10 ار حيكون في نسخه ثانيه حتحصل على كاميرتين من الجهه اللي ورا. يعني قالوا في المؤتمر حق ال 10 ار انه كاميرا واحده تكفي وتعطيك امكانيات جدا قويه على نفس جوال ال 10 ار، ولكن واضح انه ابل بتنزل كاميرتين على اساس انه يمكن القيمه ما ادري حيخفضوها، ما ظنيت القيمه بيخفضوها ابدا للجوالات. فما ندري ايش قاعد يصير مع شركه ابل. ولكن لو شفنا الاشياء اللي اتخذتها ابل في سياساتها الجديده مع بعض خدماتها زي الاير بلاي وايضا زي الايتونز، انه حتبدا تنزلها على شاشات من مصنعين اخرين في يوم من الايام. توقعنا انه في عداء جدا كبير بينهم وبين هذه المصنعين. نعرف انه ابل قاعده تغير من استراتيجياتها من ناحيه الوصول للناس. هل هذا يعني انها تغير خططها في ناحيه الجوالات اللي هي قاعده تنتجها؟ ما اظن. حيستمروا على السعر البريميوم اللي يكون عالي من ناحيه الجوالات، والقيمه المفروضه موجوده عاليه لها، رغم وجود بعض التقارير اللي تؤكد انه شركه ابل نزلت اسعار الايفونات في الصين بمقدار $100، ولكن ما نزلوها هم بنفسهم، نزلوها عن طريق نفس البارتنرز اللي موجودين، الشركاء من مشغلين الجوال اللي يبيعوا رسميا الجوالات، وايضا المتاجر الكبرى، فامروهم انه ينزلوا السعر $100. فهذا الشيء صار كانه تخفيض من المتاجر وليس من ابل. وللتوضيح، هذه السياسه معروفه عن ابل انها هي اللي تحدد سعر الجوال، سواء عندنا في المملكه العربيه السعوديه هي اللي تحدده لنفس المشغل، هي اللي تحدده لنفس البائع والمحلات اللي موجوده الكبيره اللي تبيع الجوالات. هذه سياستهم، وسياسات قاعدين يمشوها بشكل جدا قوي وقاعده تجيب لهم عوائد عاليه. شركة أبل قاعدة تغير في بعض الاستراتيجيات، ولكن ما ظننت العناد اللي موجود عندهم في منظومة الآيفونات حيتغير، وحتستمر الآيفونات غالية وحيستمروا يبيعوا وحيستمر يكون في أرباح. ونتذكر كلنا كلام تيم كوك لما قال إنه إحنا حنركز على تجربة المستخدمين، والطريق للأمام حيكون أفضل لتطوير تجربة المستخدمين. فشوف إنه أبل مع الأشياء الكثيرة اللي حيسوها ومع الأشياء اللي إحنا نسمعها عن جوالاتهم الجديدة حيكون سنتهم جدا مثيرة للاهتمام. عام 2019 ما حد يقدر يقول ترى يا جماعة شركة أبل أو سامسونج أو أي شركة تقدر تموت خلاص وتسكر فجأة، لا، لأنه إلى الآن لهم قيمة ضخمة وسوقية وهم من الرواد في مجال التقنية. فاللي يعجبني انه سنة تحمس نشوف ايش اللي حيصير فيها. شاومي ريدمي نوت 7، لا المفروض يكون اسمه ريدمي نوت 7، كون انه هذا التوجه الجديد لشركة شاومي، انه يكون عندها اكثر من شركة، من خلال كل شركة ينتج سلسلة محددة. فريدمي كون ان انتشارها جدا ضخم سوتها شركة لحالها، شاومي شركة لحالها، وايضا حيكون في بوكوفون شركة لحالها. فتخيلوا الشيء اللي سوته الهواوي جروب، انه يكون عندهم مثلا اللي هي شركة هواوي وانر، او هواوي موبايلز وانر موبايلز، وان هذه الارقام كلها تندرج تحت الشركة الام. من قوة شاومي حيصير عندهم الشاومي والبوكوفون والريدمي، هذه ثلاث شركات كلها تنتج جوالات. فالجوال الأخير اللي أعلنوه اللي هو الريدمي نوت 7، ريدمي نوت 7 كاميرا 48 ميجا بكسل بتقنية مختلفة من ناحية الكاميرا، لأنه الجوال المعالج حقه هو الكوالكوم سناب دراجون 660 ما حيتحمل كاميرا 48 ميجا بكسل، ولكن اللي سووه كل يكون أوما بكسل فيها 4 بكسلات، فسووها زي العملية تقنية انهم يحملوا هذا الكميه الكبيره من عدد البكسلات اللي حتطلع كنتيجه وليست هي الواقع حق الجوال. وايضا نتكلم على البطاريه، وجد منفذ سماعه اليو اس بي تايب سي، فحاطين في امكانيات جدا كويسه في هذا الجوال. ايضا المتوقع يكون في شاومي نوت 7 برو، ولكن من شاومي وعليه تعديلات شوي. عاد بوكوفون ما ندري، لانه بوكوفون 2 قرب المفروض انه حينزل للاسواق. شاومي قاعدين ياكلوا السوق بشكل جدا كبير، صعودهم في نفس معدلات وحسب جداول الدي اي سي لارقام مبيعات الاجهزه، ارقام تخوف جدا. هذا يخلينا ننتبه كمان السنه هذه للشاومي ونشوف بالضبط وش اللي حيصير معهم خلال الفتره القادمه. يجيبوا اسعار رخيصه وتقنيات تتحدى الكل. فيفو قاعده تسوق له جوال جديد اللي هو الواتر دروب، قطره المويه. هذا الجوال طلعوا له بس صورتين على تويتر، وهذه الصورتين تشويق لا
شيء جديد في قطاع الجوالات من ناحيه التصميم والبادي الاساسي، الجسم الخارجي. فهل في فرق؟ انت لو شفت الصوره دي الاولى هل حتلاقي فرق من ناحيه التصنيع؟ هل يذكرك في الجسم الزجاجي الكامل؟ وشوف الصوره الثانيه هذه، هل فعليا في فرق ولا ما في فرق؟ هنا نستنى ونشوف اذا فيفو حيطلعوا تقنيه جديده ولا شيء جديد ولا لا. ليش اقول هذا الكلام؟ لانه لا تنسوا فيفو من اوائل الناس اللي طلعوا بصمه في الشاشه. فيفو هم اللي يخفوا الكاميرا وحطوها في نفس البرواز، وحطوها ايضا في نفس البادي انها تطلع وتنزل. فدائما عندهم ابتكارات رايقه. ولا ننسى النوبيا اللي موجود ايضا، فجوال يعطيك شاشه اماميه وشاشه خلفيه. في مؤتمر السي اس جربت جوال روكو فون اللي كان برضو ينطوي. المبدا تكلمت عليه في فيديو خاص برضو في السي اس، شفت الروبوتات والاشياء قاعد سامسونج سويت لكم فيديو خاص عنها. سي اس جاب تقنيات وجاب اشياء جدا كثيره. من هذه الاشياء بينت لنا انه في بعض الجوالات والاشياء التقنيه اللي عالميه موجوده، زي الجوالات اللي تنثني والجوال اللي بشاشتين، الناس تحط عليها صيت وتحط عليها اعلام يشوفوها ويستانسوا عليها في السي اس، ولكن لما اكون في المنصات واسولف مع الناس اللي موجودين هناك يقولوا فكره رايقه بس مو عمليه. فهذه يبغانا نستنى ونشوف، لانه كيف تبان ان الفكره عمليه مع التبني الاكبر من المجتمع. مو انا، مو الشباب هنا وبس، لا، المجتمع كامل يتبنى هذه الفكره في مساله الجوالات. نفس الشيء اللي صار على الجوالات اللي كانت شاشتها صغيره، وكل ما كبرت الشاشه تبناها المجتمع اكثر. هذا الشيء حيرجع يصير الحين مع طريقة الجوال الجديدة، هو ينثني، هو شاشتين. استنى ونشوف. نسخة ال 5G من سامسونج، سألتكم إذا هي بتضر سامسونج أو ما حتضرها. أكثركم قال لا ما حتضر سامسونج، اللي هي 68% منكم قال ما حتضرها، 31% منكم قالوا فقط أنها حتضرها. طبعا كلنا حنستنى ونشوف. النسخة هذه يمكن تحمل 5000 ملي أمب كقوة بطارية. الحين مو عشان إنه 5G، لا، ال 5G المفروض إنه أيضا في استخدام الطاقة أقل، المفروض انه في استخدام الطاقه اقل. فنستنى ونشوف ليش لما البطاريه 5000 هل بالفعل اللي حيعطيك الاداء الخرافي الخارق هذه النسخه. وايضا متوقع في المؤتمر حقهم اللي خلاص حيكون في 20 فبراير في مدينه سان فرانسيسكو، وباذن الله اكون موجود هناك، حيكون في اطلاق لمجموعه جوالات الاس 10، وايضا اطلاق لنفس الجوال اللي المفروض انه فليكس. الفليكس واضح انه بيطلع، ولكن الباقيات التاكيد حقهم نفس البانش هول طلعت، الصور تاكدت بشكل جدا كثير، طلعت الاغرفه حقت الجوالات الثلاث موديلات كلها تنباع على امازون، شريت واحد منهم عشان اجيبه اوريكم اياه. فالفكره انه نعم سامسونج قاعده تسوي شيء جدا كبير. برضه هم اكدوا من ناحيه الواجهه التشغيليه حقت ال1 يو اي، الواجهه التشغيليه حقت 1 هذه الجديده لسامسونج اللي بدات تنزل كمان كتحديث على كثير من الجوالات الحاليه من النوت والاس 9 بغيت اقول 10. فهذه الواجهه برضه في احد الجلسات اللي سووها المؤتمر، كان عندهم مؤتمر كان فيها جلسه، بينت احد الصور اللي فيها برضه اس 10 واضح البانش هول العريضه هي الاس 10 بلس، واضحه الصوره، واضح انه هم نفسهم اكدوا شكل الجوال القادم لهم. وفوق التسريبات هذه كلها لسه في معلومات ما نعرفها اكيد من ناحيه الجوالات القادمه. نعرف انه في منفذ سماعه، نعرف انه يو اس بي تايب سي، نعرف البطاريات 4000 وشوي، وبطاريات يمكن قويه على سلسله الاس 10 بدون ال 5G، فقاعدين نتكلم عن امكانيات قويه. وايضا التسريب الاخير يقول انه يمكن يشيل نفس الجوال ذاكره LPDDR5. هذه الذاكره المفروض سرعتها اعلى بكثير لو جت على الجوالات، وحيصير انه التفاعل بينك وبين الجوال يسموه سايمنتينيوس، اسرع تفاعلا بشكل جدا كثير، شيء كبير، والله يا رب العالمين ييسرها. مؤتمرات بدات الحين وبدينا على المهمه، ونشوف كيف حيصير عالم الجوالات بعد الربع الاول من السنه. الربع الاول يبقى فيه اشياء كثيره. الحين في حركه سوتها سامسونج لما اعلنت مؤتمرهم، وقالوا ان مؤتمرهم في 20 فبراير، انهم سامسونج انسحبت من الام دبليو سي. نعم انسحبت من الام دبليو سي، ما هي موجوده في مؤتمر الام دبليو سي، موبايل وورلد كونغرس. هذا المؤتمر نحضره تقريبا صار لنا 6 7 8 سنين واكثر بعد. هذا المؤتمر يصير ببرشلونه نهايه شهر فبراير. وهذا المؤتمر كل سنه ايش اللي كنا نشوفه؟ يجي شركات قاعده تعلن عن جوالاتها وخدماتها، وتجي شركات هي تعتبر اللاعب الأكبر في قطاع الجوالات. كانت في بعض السنوات أكثر من شركة، فكان سامسونج وال جي وسوني واتش تي سي كلهم موجودين، ومؤتمرات قوية، وكان في باصات من مؤتمر للمؤتمر ينقلونه. واللي قاعد يتغير إنه آخر كم سنة سامسونج هي اللي تستحوذ على أكبر الإضاءات، وهي فعليا أكبر واحد قاعد يضبط المؤتمر، ويجيبوا صحفيين من حول العالم، وهذول الصحفيين يغطوا جوالاتهم يروحوا يغطوا جوالات ثانية. هنا
الزخم الإعلامي ما قاعد يصير فقط لسامسونج، قاعد يصير لسامسونج وغيرهم. فبالله مو أذكى أنه الواحد يسوي نفس النهج اللي موجود عند باقي الشركات زي أمازون وأبل ومايكروسوفت، أنه مؤتمر كامل له هذا المؤتمر يعلن فيه جواله الجديد زي ما سامسونج تسوي مع النوت. سامسونج الحين اتخذت الإجراء أخيرا وحيكون إعلانها في مؤتمر منفصل في 20 فبراير في سان فرانسيسكو. هتلاقي نفس هذا اليوم والأسبوع كله كل الناس تتكلم على الإس10 بدون ما تتكلم على جوالات ثانية. يمكن عاد عليهم 23 يتكلمون على الأوبو لأنه في مؤتمر، ويتكلمون عن موبايلات أخرى، ولكن زخم الإعلامي هيروح لسامسونج في هذا الوقت. نهاية الحلقة كل حلقة أعطونا آراءكم وأفكاركم، وأيضا كمان إيش أقول لكم، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.